واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبارك لكم هذا الافتتاح، نسال الله ان يجعله مشروعا ناجحا مباركا باذن الله، وان يفتح الله لكم ابواب الرزق، وان يجعله باذن الله مصدر رزق لكم ويبارك لكم فيه. صلى الله عليه وسلم.